السلام عليكم، اهلا بيكم فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة النهاردة هي البسبوسة الجزائرية. عايزة اقول لكم الوصفة دي يا جماعة بقت ادمان بالنسبة لي، يعني ما شاء الله بجد من احلى الوصفات اللي انا عملتها، ومن اكتر الوصفات اللي سهلة كده وسلسة، والنتيجة بتاعتها بتكون تحفة. يعني هي ميكس كده بين البسبوسة المصرية وبين الكيك. عايزه اقول لكم هي حاجه كده بتدوب في البق، مسقيه بالشربات، فيها جوز هند. يعني تخيلوا انتوا بقى، ما شاء الله اللهم بارك، بجد وصفه بجد هتدعوا لي عليها. يلا بينا بقى نشوف الطريقه مع بعض. اول حاجه هنعمل الشربات، لان احنا لازم يكون الشربات بتاعنا بارد، فهنعمله كده ونركنه على ما نجهز البسبوسه بتاعتنا. مقدار الشربات كوبايتين سكر، عليهم 4 كوبايات من الميه، وهحط لهم كده شريحتين من الليمون، وهسيبهم 10 دقايق على النار، وبكده يكون الشربات بتاعنا جاهز. نيجي بقى للبسبوسه او الكيكه بتاعتنا. عندي هنا 4 بيضات بدرجه حراره المطبخ، يعني ما تكونش لسه خارجه من التلاجة، علشان تديكي نتيجه حلوه. نزلت عليهم بمعلقه صغيره من الفانيليا. هضرب كويس جدا. انا هستخدم المضرب اليدوي، مش مضرب كهرباء ولا خلاط، يعني تعمليها على ايدك كده وسهله جدا في عمايلها. بعد كده عندي كوبايه من السكر الابيض الحبيبات. مقدار السكر مناسب جدا يا جماعه للمقدار اللي انا عاملاه، علشان برضو هي كيكه او بسبوسه لسه هتتسقي بالشربات، فعلشان برضو ما تكونش سكرها يعني كتير وتجزع منك، يعني اللي ياكل حته كده يجزع منها وما يقدرش ان هو يكملها. لا بالعكس، ما شاء الله المقدار ده يعني هياخد قطعه، هياخد تانية، وما شاء الله الصينيه هتتنسف في يومها، اللهم بارك يعني. بعد كده نزلت بكوبايه من الزيت، وللاسف الكاميرا فصلت وانا بنزل الزيت. ف المهم ان انتوا تبقوا عارفين مقدار كوبايه لبن، كوبايه سكر، كوبايه زيت، على 4 بيضات ومعلقه فانيليا. نزلت بكوبايه من الحليب الدافي. ده بقى سميد، نص كيلو من السميد اللي هو الوسط. انا عندي هنا كوبايتين ونص، وهنزل بنص كوبايه من جوز الهند. لو مش حابين جوز الهند ممكن نكملهم 3 كوبايات من السميد. ونقلب بقى المكونات دي، وننزل بمعلقه من البيكنج باودر، وبكده خلاص الخليط بتاعنا كده جاهز. هقلب بقى بالراحه خالص. في التوقيت ده انا شغلت الفرن على درجه حراره 180، هحطها في الرف الاوسط. هجيب بقى صينيه عندي، الصينيه الوسط اللي هي مقاس 28. هدهنها كده بالزيت، وهحطها وابطنها كده، واحط فيها رشه من السميد. يعني خليت شويه من النص كيلو كده، حطيتهم وبطنت بيهم الصينيه. تمام كده. انا بحاول اقلب بالراحه برضو، وخليط بيبقى تقيل شويه ولكن هيفك معاكي. تمام كده. شايفين اهو مع الضرب بدأ يفك خلاص اهو، ده قوامها. ولا تقولي لي بقى البسبوسه هتنشف ولا مش هتشرب الشربات مني، لا دي هتشرب الشربات وهتطلع معاكي ما شاء الله كل قطعه بقطعتها تحفه جدا. يعني لو يوم الخميس كده او يوم الجمعه تعمليها لاولادك، عندك ضيوف، حلوه جدا. وما شاء الله يعني الصينيه بتديكي قطع، انا مقطعه قطع كبيره كمان، تقدري تصغري في القطع وتعمل معاكي كميه اكبر يعني. نزلت كده الخليط بتاعي خلاص في الصينيه. تمام كده. هدخلها بقى على درجه حراره 180، هتاخد 35 دقيقه بالظبط. اول ما تحمر من تحت هفتح عليها الشوايه. ما شاء الله خرجت من الفرن زي ما انتم شايفين، اللهم بارك، لونها جميل جدا. اول بقى ما تطلع هنبتدي نسقيها بالشربات البارد. وركزوا معايا بقى في الخطوه دي، شايفين كل ما تديها شربات كل ما هي بتشربها. كده الكيكه بتاعتنا او البسبوسه ناجحه 100%. شايفين انا حتى ما رضيتش ان انا اجري الفيديو او اسرعه، حبيت تشوفوا يعني اللقطه دي، وتشوفوا قد ايه كل ما بتسقيها كل ما بتاخد، ومقدار الشربات مناسب جدا جدا ليها. ما شاء الله بتتشرب بسرعه. يعني ما تستكتريش ال4 كوبايات من الميه عليهم كوبايتين سكر، دول مش كتير جدا عليها، لا هو ده المقدار المناسب ليها. ما شاء الله شربت الشربات. هبتدي بقى اجيب بقى، دي الخطوه دي اختياري، هجيب كده معلقه من
مربى المشمش، ويعني هحاول ان انا ادوبها شويه بحيث ان هي متبقاش قطعه برضو، وهدهن بيها وش البسبوسه بتاعتي. وقلت لكم الخطوه دي اختياري زي ما تحبوا. عايزه اقول لكم ملحوظه مهمه جدا جدا، البسبوسه دي او الكيك ده مسقي بشربات خفيف، مش زي الحلويات الشرقيه اللي هي ممكن تسيبيها بره التلاجة يوم واتنين، هي ممكن تقعد معاكي في الشتاء يوم واتنين فعلا. ولكن برضو عايزه اقول لكم ان هي مسقيه بمحلول يعتبر محلول سكري، اللي هو محلول خفيف، ميه بسكر يعتبر، فعمرها بيبقى قصير بره التلاجة. فانتوا هتاخدي منها وتغطيها كده بستريتش راب وتحطيها في التلاجة، وقت ما تحبي تطلعي منها عادي. ده لو قعدت اساسا ما شاء الله، يعني اللهم بارك، لو قعدت اليوم كامل اساسا. دهنتها بقى بمربى المشمش، وهزينها بقى بجوز الهند. عايزه اقول لكم ريحتها بجد تحفه، والله والله الوصفه دي هتبقى ادمان بالنسبه لكم لو جربتوها، لان انا بعملها على طول، وبقت بالنسبه لي احلى من الكيكه واحلى من البسبوسه كمان. طبعا انا كده هي جاهزه معايا، مش هقدر اقطعها دلوقتي علشان ما تتفرولش مني، هسيبها ساعه او ساعتين وبعدين ارجع اقطعها معاكم. شايفين ما شاء الله على الجمال، ريحه كده وحاجه كده بتنز بقى شربات وجوز هند، ويعني بصوا لا بجد تحفه، جربوها. وسهله يعني، مكوناتها سهله وبسيطه، كانك بتعملي كيك ولكن هتسقيه. هبتدي بعد كده عدى ساعتين هبتدي اقطعها، طبعا بقى تقطعها بالطريقه اللي انتي حباها. انتوا شايفيني مقطعه قطع كبيره، تقدري تصغري بقى الحجم. جميله جدا بالليل كده مع كوبايه بقى حاجه ساقعه. بصوا يعني دي روقان، دي قعده الروقان. ما شاء الله انا قطعتها من جوه، شايفين بقى الشربات من تحت مسقيه كده، وكل حته يعني كل قطعه كده ماسكه نفسها. ما شاء الله جميله جدا. انا قطعت قطعه هتشوفها معاكم برضو من جوه. جميله قوي قوي بجد، من احلى الوصفات اللي انا انصحكم ان انتوا تعملوها يعني. كده خلص الفيديو النهارده، اتمنى الوصفه لو كانت عجبتكم ما تنسونيش في اللايك وتعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد بنزله. وبكده خلص الفيديو، اقول لكم مع السلامه واستودعكم الله.